اهلا وسهلا بكم اصدقائي، معاكم مستر بادجي. اصدقائي جوه مصر وبره مصر، برحب بكم في عيادة بادجي، وبقدم لكم في فيديو النهارده خلطة زيادة الانتاج او ما تعرف تسويقيا بحبوب الطاقة. ايه هي حبوب الطاقة دي؟ ايه مكوناتها وازاي نستخدمها؟ كام سعرها الطبيعي وازاي نقدر نحضرها باقل تكلفة بدون استغلال من التجار؟ وايه هي الفايدة اللي بتعود على الطائر لما بنقدم لهم حبوب الطاقة؟ وهل نقدر نستغنى عنها او لا؟ وهل فعلا ليها لازمة وفايدة تدعم زيادة البيض وقوة التخصيب عند الذكور؟ كل ده هنتناوله في فيديو النهاردة، ولكن قبل ما ابدأ معاكم بفكركم ان في سحب على جوزين عصافير هدية بمجرد ما نوصل ل 100 ألف مشترك. وطبعا لان السحب هيكون عشوائي على اي فيديو من فيديوهاتنا، فانزل دلوقتي اعمل لايك للفيديو وسيب كومنت، اشترك في القناة وفعل زر الجرس علشان تشارك معانا في السحب. نبدأ مع بعض بسم الله. فيديو النهاردة زي ما قلت لكم عن حبوب الطاقة. ايه هي حبوب الطاقة دي؟ هي عبارة عن مجموعة من البذور الطبيعية بيتم وضعها بنسبة معينة على خلطة الحبوب بتاعتك اللي هي البلكم والفلارس والدنيبة. في المقابل بتعطي العناصر الغذائية اللي الطائر محتاجها، واللي بيحصل عليها في حياته الطبيعية لما بيكون يعني في حياته الطبيعية في الغابات أو في الجناين أو كده، بيقدر إن هو يحصل على كامل القيمة الغذائية بدون تدخل بشري. لكن لما احنا بنحبس الطيور طبعا ما بنقدم لهمش غير بلكم وفلارس ودنيبه، فده ما بيعطيهمش القيمه الغذائيه الكامله. ازاي يا جماعه؟ عايز افهم اكتر، هقول لك ازاي. زي ان انت مثلا كل يوم الصبح كده بتنزل على عربيه الفول، تجيب طلب الفول، ممكن تحط عليه شويه بيض، ممكن قرصين طعميه، ادي ده البلكم والفلارس بتاعنا. هل هينفع انك تعيش طول عمرك تفطر فول وتعيش طول حياتك تتغدى فول وتتعشى فول؟ ما انت كده جسمك محتاج عناصر تانية، محتاج بروتينات، محتاج مغنيسيوم، محتاج حديد، محتاج. فبالتالي لازم تشكل في اكلك، حتى انت ممكن تزهق من الاكل، معدتك اصلا هتبوظ. فكذلك الطيور، لو انت فضلت على حاجة معينة هيعيشوا تمام، مفيش مشكلة، بس مش هينتجوا لك كويس. طيب هي بذور الطاقة وحبوب الطاقة دي غالية قوي كده علشان ان احنا بنجيبها ونحطها بنسبة معينة؟ هي غالية يعني مقارنة بالبلكم والدنيبة، ومقارنة بالفلارس كمان غالية. يعني الفلارس دلوقتي مثلا ب 22 23 جنيه، البلكم والدنيبة مثلا ب 10 12 جنيه. حبوب الطاقة بتتباع ب 50 جنيه سعر الكيلو، ولكن الكيلو يكفي 10 كيلو من الحبوب العادية. يعني مثلا لو أنا جبت كيلو من حبوب الطاقة وقدمتها أو عايز أعملها مثلا على خلطة الحبوب بتاعتي، بيكون قصادها 10 كيلو من الحبوب اللي هي الخلطة بتاعتنا، البلكم والفلارس والدنيب. طيب أنا قبل ما أحط حبوب الطاقة، إيه هي طريقة الأكل الصحيحة علشان أقدر أحقق لطيوري تغذية سليمة وفي نفس الوقت يدوني إنتاج كويس؟ موضوع ان انت تروح لمحل العصافير وتقول له اديني خلطة حبوب او اديني اكل عصافير، ويروح هو مدرب لك كده ايه تضريبه ويقول لك تمام، لا كده مش هينفع. بصراحة محلات العصافير بتدور على افضل ربح او اعلى نسبة ربح. فانت لما بتروح لهم هم بيجيبوا اقل حاجة يعني اقل سعر في السوق، ويكون هي النسبة الأكبر في خلطة الحبوب. يعني مثلا دلوقتي هو بيبيع مثلا وليكن كيلو خلطة الحبوب ده مثلا من 15 ل 20 جنيه في الرينج ده. هو هيشوف ايه ارخص حاجه في السوق، الدنيبه مثلا وليكن ب 9 جنيه، بنضرب مثال، ب 9 جنيه، وفي نوع ب 10 وفي نوع ب 12. هو هيجيب النوع اللي ب 9 ويحطه وتبقى دي النسبه الاكبر، ويحط لك شويه بلكم وشويه فلارس بنسب معينه بحيث انها تبقى باينه بس كده. ولكن النسبه الاكبر الدنيبه. طبعا الدنيبه لوحدها مع نسبه قليله من البلكم والفلارس مش هتديك انتاج حتى لو انت ضفت حبوب الطاقه. طيب انا المفروض اعمل ايه؟ انا لما اروح محل عصافير، او ان انا اروح السوق، اجيب انا بنفسي، اجيب كيلو بلكم، اجيب كيلو فلارس، اجيب كيلو دنيبه، اجيب 2 كيلو، اجيب 3 كيلو، واعمل الخلطه انت بقى بطبيعتك وبراحتك، وفنطها زي ما انت عايز، دربها زي ما انت عايز. يعني مثلا لو احنا مثلا في فصل الصيف، قلل الدنيبه شويه. لو انت في فصل الشتاء زود الدنيبه شويه. خلي الفلارس اقل من البلكم، خلي البلكم نسبته اعلى، بس تبقى انت اللي جايب الحبوب بنفسك وعارف يعني هي دي مستواها كويس ولا لا، سوبر ولا مش سوبر، نظيفه ولا فيها فضلات كتير واتربه كتير، كل ده. طيب حبوب الطاقة بقى دي بتمد الجسم الطائر بإيه؟ بص، حبوب الطاقة فيها جميع العناصر الغذائية. هي دلوقتي بتحفز الذكر، لأن طبعا احنا لو ذكرنا دلوقتي مكونات حبوب الطاقة، ده اللي هقوله لكم في الجزء الثاني من الفيديو، وازاي نحضرها بأقل تكلفة، هتلاقي ان حبوب الطاقة دي بتمد جسم الذكر، او يعتبر زي ما يقولوا كده ايه، في حاجة اسمها فياجرا الحمام. فياجرا الحمام دي برضو بتبقى عبارة عن حبوب معينة كده بتستخدمها لخلطة الحبوب. كذلك حبوب الطاقة دي هنسميها فياجرا العصافير.
محفزه جدا للذكور، تمام. بالاضافه كمان ان هي محفزه للاناث، بتعمل على زياده عنقود البيض. بالاضافه ان هي بتعطي لمعان وقوه للريش. الطائر كده مثلا اللي هو مثلا دبلان كده وريشه ضعيف ومقصف، لو اشتغلت على حبوب الطاقه دي شهر بس واحد وشوف بسم الله ما شاء الله، شوف الطائر عندك هيبقى عامل ازاي. بالاضافه كمان ان هي بتعطي مناعه قويه للطائر. بمعنى اصح، اي عنصر غذائي الطائر محتاجه هيلاقيه في حبوب الطاقه دي. مع طبعا ان احنا بنقدم الخضروات والفواكه والبيض بالبقسماط باستمرار، فانت كده ماشي وشغال زي الفل. طيب انا عايزك بقى تجيب ورقه وقلم كده وتكتب ورايا ايه هي مكونات حبوب الطاقه اللي هم عاملين عليها مهرجان ديت. الناس بقى تفكر ان انت ايه حبوب الطاقه دي مثلا حاجه ايه، خياليه يعني. لا يا جماعه، حبوب الطاقه دي حاجه سهله خالص. عباره عن مجموعه بذور، 17 نوع من البذور اللي نقدر نستخدمها ونعمل من خلالها خلطة حبوب الطاقة. أول حاجة بذور الكتان، بذور اللفت، بذور الفجل، بذور الجرجير، جنين القمح، بذور النيجر، بذور الشوفان، وكنا اتكلمنا عن فيديو لوحده عن الشوفان وفوائد الشوفان، هتلاقيه في رابط الفيديو. بذور حب الرشاد، طلح النخيل، الشعير، بذور البرسيم، بذور حبة البركة، بذور الدخن الأحمر، بذور الخردل، بذور الكرنب، بذور الجزر. 16 نوع مش 17 نوع. وانت ممكن كمان تزود مجموعه بذور زياده، ولكن دول اهم 16 نوع. في برضو ناس بتضيف دخن عادي، الدخن الاحمر اهم، يكفي الدخن الاحمر، تمام. يبقى احنا عندنا 16 نوع. ال 16 نوع دول انت مثلا لو رحت جبت مثلا من حد غير موثوق منه، هو ممكن يحط لك مثلا مجموعه وليكن مثلا 7 8 انواع بس، شغال كويس مفيش مشكله. بس انت عشان تعمل حبوب طاقه وتحصل على قيمه غذائيه كامله، تقدر انت توفرهم. انت ممكن تروح للعطار، تاخد مثلا 50 جرام من كل نوع من دول. 50 جرام من كل نوع على 18 نوع يعني هيعملوا معاك 800 جرام. ال 800 جرام دول يكفوا 8 كيلو. 8 كيلو من الحبوب. يعني مثلا انت ممكن تجيب مثلا وليكن على سبيل المثال، هجيب 3 كيلو بلكم، و2 كيلو فلارس، و2 كيلو دنيبه. كده 8 كيلو، 3 كيلو بلكم، 2 كيلو فلارس، 2 كيلو دنيبه. وتروح حاطط عليهم ايه ال 800 جرام اللي هم 50 جرام من كل نوع من التشكيله دي. ال 50 جرام من كل نوع من التشكيله دي مثلا هتقف عليك مثلا بحوالي وليكن مثلا 30 جنيه في المتوسط. 35 جنيه يعني انت وفرت حوالي 15 جنيه. ما تبصش للتوفير قوي، لان برضه صاحب المحل او اللي بيبيع الحاجه دي بيكون عايز يكسب. ما تبصش، هو رزقه فيه. ما تبصش للتوفير. بص القيمه الغذائيه، انت ضمنت ان انت جبت جميع المكونات. في خلطه حبوب هتلاقي مثلا حاطط لك 10 ولا 12 نوع بس، مش حاطط لك جميع الانواع. وفي نفس الوقت انت لو ما لقيتش جميع الانواع برضه مش مشكله، بس يبقى انت عارف انت بتعمل ايه. لان في بقى حاجه تانية الناس بتعملها وهي بصراحه برضه يعني اسوأ من اللي قبلها. ان هو مثلا يقول لك انا اعمل لك خلطه حبوب بحبوب الطاقه، وبدل ما يبيع لك الكيلو ب 15 جنيه يبيعه لك ب 25 جنيه. بيكون هو عامل ايه بقى؟ نسبة البلكم ونسبة الدنيبة بتكون عالية اللي هي الأرخص، والبلكم وبعدين الفلارس، وبعد كده مثلا إيه وليكن مثلا أنت جبت كيلو، الكيلو مثلا تلاقيه حاطط لك عليه 50 جرام بس من حبوب الطاقة. بس 50 جرام، الطبيعي من 100 ل 150 جرام، هو بيحط لك 50 جرام. طبعا 50 جرام دول نسبة بسيطة، وفي نفس الوقت نسبة الدنيبة عالية، واحنا مش عايزين دنيبة عالية، احنا عايزين الدنيبة مثلا تكون قد الفلارس والبلكم هو اللي أعلى. دي نسبة كويسة بالنسبة مثلا إيه لطيورنا. انت لو انت متعود على نسبه معينه وشغال بيها مفيش مشكله، كل واحد بدماغه. بس ما تخليش الدنيبه كتير، وفي نفس الوقت برضو ما تخليش الفلارس كتير. يعني هو البلكم هو الافضل في بالنسبه لتربيه البادج بالتحديد. طبعا بالنسبه للكوكتيل والحاجات التانية بيبقى فيه برضو نسب مختلفه، والفلارس بيكون هو الاهم بالنسبه للكوكتيل. طيب انا دلوقتي لو عملت الطريقه اللي بقولك عليها دي واشتغلت صح، اهتميت بالبيض بالبقسماط مرتين في الاسبوع، لو في 3 فروخ بنحطهم 3 ايام في الاسبوع، خضروات وفواكه، انت تحط برسيم، تحط جرجير، فلفل حار للبادجي، الحاجات دي كلها محفزه طبيعيه جدا. البرسيم على فكره محفز للذكور والاناث مع بعض، مش بس للذكور. يبقى انا كده ضمنت ان انا الذكر نسبه التخصيب عنده هتبقى عاليه، فبالتالي الانثى لو باضت كتير 6 بيضات 7 بيضات هيخصبهم كلهم. اما لو انت مثلا مش مهتم والانثى عندك بتبيض كتير، حاطط لها مثلا بيض بالبقسماط وحاطط لها سيبيا وبتحط لها الف دال 3 اهي وجميل وباضت 6 بيضات و7 بيضات، بس الذكر اصلا مش قادر، يعني هو مش هيخصب الكل. يبقى انت كده بتهلك الانثى على الفاضي، وفي نفس الوقت مش هيبقى فيه انتاج. لان هو مثلا اللي هو بتبيض 7 هو هيخصب لك 3 ولا 4، ويعلم هم اصلا 3 ولا 4 هيعيشوا ولا لا. انما انت لما تكون مهتم بالذكر والانثى مع بعض هتخصب كويس. تاني حاجه بقى لما تنتج فروخ، الفروخ هتكون صحتها كويسه لان هي متغذيه كويس، بتاكل اكل كويس، وفي نفس الوقت الريش هيبقى مهندم ومنظم وشكله حلو كده ونضيف، فبالتالي تعرف تبيع. لما الطير يكون متبهدل ما تعرفش تبيعه، لما يكون حلو كده وشيك هتعرف تبيعه.
فانت كده الخلطه دي او عنوان الفيديو لما قلنا خلطه زياده الانتاج، هي فعلا حقيقي خلطه زياده الانتاج ما فيهاش كلام. الفيديو اللي فات برضو كنا اتكلمنا في سياق الموضوع ده وماشيين في السلسله دي، كل ما الاقي حاجه افضل واقدر اوصل لكم معلومه افضل مش هتاخر عليكم طبعا. كده اكون خلصت معاكم فيديو النهارده. في نهايه الفيديو بقى بفكرك ان في سحب على جوزين عصافير هديه بمجرد ما نوصل ل 100,000 مشترك. طبعا السحب هيكون عشوائي على اي فيديو من فيديوهاتنا من يوم ما اعلنا عن المسابقه لحد ما نوصل ل 100,000 مشترك. فانزل دلوقتي اشترك في القناه وفعل زر الجرس، اعمل لايك للفيديو وسيب كومنت، دول 4 شروط الخاصين بالسحب. طبعا لما بتعمل الشروط دي ممكن او اثناء السحب على اي فيديو عشوائي من الفيديوهات اللي نزلناها على القناه يكون نصيبك انك تفوز معانا بالعصافير الهديه او جوز العصافير الهديه. طبعا هنوزع جوزين لكل متابع من متابعينا جوز. عندك بقى اي سؤال او استفسار سيبوا لي في الكومنتات، برد عليك في اسرع وقت ممكن. واذا الفيديو مثلا او السؤال بتاعك يستدعي ان انا اعمل فيديو وارد رد واسع وكبير شويه، بعمل فيديو وانزله على القناه. واسئلتكم دي بتكون موجوده في 3 قوائم مختلفه، وهسيب لكم روابط القوائم دي في صندوق الوصف. قائمه بعنوان اسئله المتابعين، ودي طبعا بتكون عباره عن اسئلتكم بتسالوها وبقدمها في القناه عشان الكل يستفيد، وانزلها في قائمه تشغيل بعنوان اسئله المتابعين. وفي كمان قائمه بعنوان فقره سؤال وجواب، بالاضافه لكل يوم معلومه جديده. ما اعتقدش ان انت في سؤال ممكن يخطر على بالك مش هتلاقيه في ال3 قوائم دول. اما بقى بالنسبه للناس اللي لسه مبتدئه في موضوع تربيه طيور الزينه وكده، فعملت لك كورس مكثف للمبتدئين في اساسيات تربيه البادجي. هتعرف كل حاجه عن طيور البادجي وتربيه طيور الزينه، وكمان فيه اهم قواعد ونصائح لتربيه طيور الزينه، حوالي 30 و40 قاعده. هسيب لك برضو رابط القائمه دي في صندوق الوصف. بالاضافه برضو الناس اللي بتربي كوكتيل، في قائمه بعنوان كل ما يخص الكوكتيل، هتستفيد منها جدا وهتعرف معلومات كتير. اما بقى لو انت عايز تعمل مشروع تربيه طيور الزينه كمشروع ربحي تحقق منه ربح ودخل اضافي بجوار شغلك، فعملت لك دراسه جدوى من الهوايه للاحتراف، هيعرفك كل خبايا واسرار مشروع تربيه طيور الزينه، نقاط الضعف والمشاكل اللي ممكن تواجهك وبالتالي تقدر تتجنبها. وكمان هنعرفك ايه هي نقاط القوه والحاجات اللي تقدر تشتغل عليها علشان تقدر ان انت تحقق ارباح بدون ما تحط فلوسك في حاجه ما تكونش فاهم فيها قوي. بالاضافه كمان لسلسله امراض الطيور وعلاجها وقوائم تشغيل مختلفه كتيره جدا في القناه. خد لك جوله كده ومش هتندم، هتستفيد جدا جدا جدا. بالنسبه للناس المبتدئه لو مشيت على كورس اساسيات تربيه البادجي زي ما انا بقول لك كده، بالاضافه للقواعد والنصائح، اوعدك انك هتنتقل بموهبتك في حته تانية خالص. اشوفكم الفيديو الجاي في عياده بادجي.